You and me, oh, you and me, oh, you. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ال mini vlog ديال اليوم بغيت نشاركو معكم كيفاش كيدوز عندي ال week-end، اولا plutôt كيفاش كيدوز عندي غير نهار الجمعه، حيت غنشارك معكم غير نهار الجمعه. هنايا خارجه من الخدمه، شديت transport، وصلت للدار لقيت نعمه الحنان موجده لينا هاد القصريه ديال كسيكسو، درتها بالتفايه، ولكن ماشي التفايه هذه، التفايه ما كملتش قرايتها. صافي جلسنا هنايا تكينا واحد شوية بين ما ارتاحيت ويجيني الجوع، راكم عارفين كسكسو ما كيشبعش. صافي نضت سخنت هاد الرغيفات هادو كانوا طايبين في الفران، سخنتهم، عامرين بالشعريه ديال الشينوا والخضره، وعمرت ليه هكا واحد الكويس ديال اتاي باللويزه باش هكا كاع stress ديال الخدمة ديال السيمانة كاملة يمشي ونترخى ونعس مزيان، حيت كيف ما كتكونوا عارفين راه ال week-end تصبين تخمال، تخرجي هكا تبدلي الجو، اذا vraiment خصك تنعسي مزيان باش تفيقي en forme ونشيطه. صافي هنا كنوريكم ناولت اتاي، وهنايا كنوريكم الكويس ديالي. انا راه كنبغي بحال هكا، ما كنبغيش قاصح وما كنبغيش خفيف، خصو يكون هكا. كنوريكم كشكوشه زعما. صافي مشينا هنايا جلسنا كنتفرج انا ونبع الحنان، كنجمعوا شوية كي داز النهار كي داز هادي. صافي وقررت انني ندير كيكة باش نفطروا، بما انه نهار السبت كيخص يكون فطور مختلف على الايامات اللي قبل، فقلت انا نوض نصايب كيكة، وصايبتها غير بداكشي اللي عندي في الدار. لقيت عندي غير بيضة وواحد دانون، قلت صافي علاش لا. المهم هنايا درت في bol، درت بيضة، قبيصه الملح، وما لقيتش سنيده درت سكر glacé. صافي طربتهم هكا مزيان بالطراب، وزدت هنايا vanille لقيت راسي نسيتها عزتها، وهذاك كاس ديال دانون. صافي خلطت داكشي مزيان، خليتي جليتي خليتي جليتي. صافي وغنزيد الزيت تدريجيا كيف ما كنقولوا. المهم هنايا زدتها وحتى هي خليتي جليتي خليتي جليتي. صافي كنت في الاول كنت غنديرها قلت لكم غير بدانون، يعني غير بداكشي اللي عندي في الدار. ساعة جا الوالد لقى جاب معاه المندارين، صافي قلت علاش لا ما نديرهاش به. هنايا عصرته وزدت عليها كاس ديال المندارين، صافي خلطو حتى تحركوا داكشي يدخل مزيان في بعضياتهم. وغنزيد الطحين، تقريبا واحد جوج كيسان ونص اللي خدات ليا. هنايا كنت كنغربلو، غربلت الكاس الاول وطربته غير بالطراب، ما فياش اللي يدير شي طراب يدوي ولا شي حاجة، كلشي خلطته بالخلاط. صافي وغنزيد الكاس الثاني مع الخماره، جوج خمارات درت، و الكاكاو، sachet ديال الكاكاو. انا كنخدم بهذا ديال اكبال، صراحة زوين، كيعطي مذاق زوين وحتى اللوين زوين. صافي كيف ما قلت لكم هنايا كتشوفوا خلطت داكشي كامل. صافي وفي الاخر غادي نزيد غندوز هذه ب spatula باش حتى الا بقات ليا شي طحين ما تخلطش يتخلط. صافي وغنزيد عليه الخل، عرفتوا راه كيفشفشها وكيخليها. تخيلوا انا حتى كندير معكم المونتاج عاد كنشوف ديك الروينه اللي في بانيني زخلط الدنيا. صافي هنايا ملي ساليت غنديرها في ال moule اللي كنت déjà درتو، دهنتو هكا زبيده والطحين، وكنديرو في الثلاجة باش كتشد ديك الزبدة راسها، عاد كندخلو الفران. صافي هنايا خويتو قاديت داكشي ودخلتها لدرجة الحرارة 180 تقريبا، خدات ليا واحد نص ساعة بحال هكاك. صافي هنا غندوز نصايب ال sirop. ال sirop درت فيه هذاك القشور ديال المندرين اللي عصرته، زدت عليه الموطوبه ديال السكر وخليته كيغلي وراه حطيته كيبرد. هنا الكيكه ديالي ها نتوما كيف ما كتشوفوا ما شاء الله راها خرجت غزاله يا اختي وطلعت ليا. صافي غادي نسقيها، bien sûr ال sirop راه ما خليتوش برد بزاف، كان شوية دافي، والكيكه كانت سخونة كيف ما كيبان لكم راه بحال واحد شوية غادي شنو كي غيتلاقاو غيتعجن واحد شوية من الفوق، ولكن غير كتبرد كتولي غزاله. صافي هنايا سقيتها عرفتو شبعتها بال sirop مزيان، سقيتها مع راسها رديتها كتعوم. وهنايا جبت شوية ديال ال confiture زدت عليه داك شوية ديال ال sirop ودهنته من الفوق، حيت كيف ما قلت لكم راه غير بداكشي اللي عندي في الدار، قلت زعما ما بغيتش نخليها كقرعه، بان ليا المندارين موجود درتها كحبه حبه وقطعتها على شكل طريفات صغار، يعني كل طريف مع المندارين. غير هي انا ما خليتهاش تبرد، انا زربت عليها سخونة، normalement كون خليتها تبرد كانت ما غتفرتتش ليا. صافي هنا كيف ما كتشوفوا معايا كنوريكم زعما كنقطع داكشي متساوي تبارك الله. ايوا صافي، وهنا كنوريكم الكيكه، عرفتو جات هشيشه ورطيبه وفيها مذاق ديال الليمون باين ومذاق ديال دانون د ال vanille باين، جات غزاله والله الا ما غير جربوها وردوا عليا راه ما تشبعوش منها. صافي هنايا غطيتها درتها في الثلاجة، انا كنوريكم زعما كيفاش جات من الداخل. ودزت هنايا نطيب العشاء، واليوم برعاية شنو عندي في الدار. صافي بانت لي واحد الخيزو قرعه في الثلاجة، هما اللي درتهم هكا حكيتهم، زدت عليهم شوية ديال الزيت، شوية ديال المليحه، هادو les herbes de Provence و الثومه poudre وشوية ديال البزار. صافي هنايا بديت كنخلط داكشي حتى كيتشحر ليا مزيان، عاد غادي نزيد عليه باقي المقادير. تابعوا معايا في la vidéo. To tell you the truth, I love porcelain. ايوا هنا الخضرة كانت دبالت ليا، زدت ليها هذوك المعجون ديال الفلفله حمراء. الا بغيتو الطريقة خليوها ليا نقول لكم كيفاش كنصايبوها، راه كتجي زوينة بزاف، كتزيديها على كلشي كتجي فنه. صافي وزدت عليها شوية ديال مطيشه د الحك. صافي خلطت داكشي حتى تعلك ليا كامل، ها نتوما غادي تشوفوا خليته حتى شرب، حيت مطيشه د الحك حليتها بشوية ديال الماء عاد زدتها على المقيله ديالي كيف ما كتشوفوا هنايا. وغنزيد عليها سباغيتي اللي سلقتها، راكم عارفين تسلقوا سباغيتي بلا ما نقول لكم كيفاش. صافي وهنا درتهم شوية يتشحروا، وزدت عليها حتى شوية ديال sauce soja، راه ما بانتش في la vidéo حتى هي زدتها. وهذه هي سباغيتي ديالي كتجيب ديك الخيزو الكرعه بنينه، تقدروا تزيدوا ديروا حتى الدنجال، تقدروا انا واقيلا راه كنت déjà partagيت معاكم واقيلا les pâtes راها كاينه في la chaîne، les pâtes بالخضره، عرفتوا راه ما تشبعوش منها ما شاء الله. وكنتمنى لكم الفيديو يعجبكم وتهلاو في راسكم، bye bye.